يا بطل. يا عصري يا. وين يا حبوب يا؟ يا اخي مشتاقين يا. لا كثير حول. كثير والله يا ابويا. وتحدى الشوق، انت ان شاء الله كويسين يا جماعة؟ كويسين ابوي، ما عندنا اي وجه والله. والجماعة كيف معكم من هناك ديلك جملانك؟ والله يا ابوي كلهم ما لهم اي وجه والله. وسالم كيف وقاسم والجماعة دي كلهم؟ سالم ناس قاسم وحنوة وساط، اقسم بالله كلهم في نعمه تامة ابوي والله. هنا بقى كويس خلاص؟ هنا غايته ماشي كويس، في احسن والله. والله الله يديله. وانت كيف صحتك؟ تمام، ما لي اي وجه، شايلين همكم بس. وعايز من سميها دي الحاجة كمان دق لي كيف نربط لك معك ازور. اربط المكالمة، اربطها. اي. يا حاجة. حجام. يا الحمد لله على السلامة للشبكه يا. الله يقبل حالك، كيف انت؟ تمام امي والله، ما عندي اي وجه والله. والله الحمد لله، الله يديكم العافية. الليلة ده سميت صوتكم ده والله سالم خلاص موسى الليلة ده من لي نوم يا سالم. يا زينب عباس. زينب. الله العظيم. زينب. اظن بيتكلم ده روتين. زينب. وين ده؟ اسمع. زينب. انا هنا جيت موسى منصور، قلت بكون ده انت دقيت لموسى. يا زينب. الحمد لله على الشبكة. والله الليلة ده علي، ده الليلة ده قلت لك نوم نوم سمعت صوت العيال ده دقيت ناس علي ومرقت منك خشيت ده موسى.